قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم به. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا. صباح الفل يا جماعة، دوجة يتعصد. قلت لك دارك فيها خير ولا خير والنوم، اقسم بالله نرقد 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 والخير، اللهم صل على النبي. عايش اختي يا سوسو. والله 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 ويرحم والديك يا دوجة. عايشة صاحبي. مش طيب العتيق. اسمع على الله والله. عصيدة في النحاس، نحاس التروين هذه. مش في بالي مش تعمل كولاج. بالحق اسمع. بنتي والله عندي خدمة شفتي ذيك الدار. اسمع، تعبد الخدمة عبادة. Bah oui، بفلوسك تعال كبوسك. شعار اسمع، بفلوسك. تعال كبوسك. تعنقر صعبة. شهوة أسمى دي راي فترة أسمى من قبلي قامت على بكري تسري. قلت لها تو تعمل لي عصيدة تو. والله يا دوجة ما توقعتكش تعمل، الله يعطيك الصحة. اسمع. وانت تقول لها ما فماش ماء يا بنت الحلال، تقول لها سكر هكا. قالت لها ما فماش ماء. ريت الماء مقصوص نهار هذوما تحسوا يرجع في الليل. البارح داري بحرت بالماء، تحط في الوسط شبيك تعمل كيك. خاطر هي كلات عصيدتها، العصيدة ذي ما يهمنيش فيها. لا بالعكس ليك. زيدك بسم الله ما شاء الله. نحط لكم ضريبة. دوجة هاك انت تعملون في شهواهم، انا تو ما طلبت حتى وعلاش طلب. الماء ما تعملش؟ بعد اللي قال لنا فما زميلة بديداج طلب بديداج بديداج. طلبات. عمري ما ريت انا بديداج نص نهار فراش باش نخرج القايله. صباح الفل، ان شاء الله نهاركم من اسعد الايامات. هاو تو قصدنا ربي ماشيين البيرو دجدج direction. تخيلوا نتوما توا باش نشوفوا réaction تاع دوجا كيف تشوف البيرو نتاعها. حسير ركحوا ومازلت ما مشيتلوش دوجا، اول مره باش تشوفوا هكا. Juste قالت لي راني وليت femme d'affaires كهو. فرحانه ليا وليت femme d'affaires وكهو. باش تعمل فيزا. آه، وبتركح الفيزا باش تولي تسافر وباش نخليكم مع شي يهمني فيكم. هاو هذيش حافظه الجمله هكا اللي حافظتها دوجا. حزيلو شوفوا من تالي كيفاش راكبين. كل بطاطا. فوق بعضهم هكا. هاو sinon من بعد باش نكمل نهبط لكم les stories نتاع ال défilé نتاع امبارح، ما كملتش هبطت لكم، الغالب تليفوني طاح charge وصلنا مخر امبارح طول القط. تو اليوم نكمل ن partager معكم، مانيش نسيتكم. نوريكم coin دوجات باب باب شلوارة دوجة. مالا مالا. يا لالا يا ان شاء الله لالا. بالتوفيق ان شاء الله. بسم الله ما شاء الله. نقصدها كأنك البوست خالة باش يركحها كهو. نساوري بوست خالتي. خالة بس الخالة. ايه توك دخلت قلت له وين بوست خالتي؟ هاك البوست خالة الطبعة متاع دوجة. ان شاء الله مبروك، ان شاء الله من حسن الى احسن، بنتي، ان شاء الله مزيد من التألق يا لالا يا لالا. يعطيكم الوقت الطيب. قالكم في دجدج شنو تنصح دوجة الشباب تاع تو، واش تقول لهم؟ شباب تو نقول لهم اخدموا على رواحكم، الدنيا صعبت وخدموا. فما شيء صعيب. ما فما شيء صعيب. انت تسعى وربي تبدا من يعطيك. الصفر وانت تسعى وربي يسعى معاك. وراهو حلمك ما تحققوش وانت صغير تنجم تحققه وانت كبير. مثلا. اكبر مثال قدامكم والله، راهو بالحق انت تسعى وربي يخلي يعطيك. وليداتي ان شاء الله، وربي يعطيهم وقت طيب وان شاء الله من الذريه الصالحه، وذاك الشيء نتمنى كيبداو هما ناجحين، كيبداو هما ناجحين اني ناجحه. ونحن ما ننجحوا كان بدعاك وبك انت ان شاء زاده. الله ربي يوفقكم وليداتي كل حكايه. فرحانه. فرحانه. مبروك مبروك يا حياة قلبي مبروك، الفرحة فرحتنا والوجاد لمتنا، شو حلوة دنيتنا، مبروك مبروك. الفرحة فرحتنا ودوجة لمتنا. مبروك مبروك. تحسها فرحانة طايرة. مالا مالا والله بصراحة كراكم دوجة فرحانين. عندك الحق، قلت لي وليت نظفي. مالا عندي ريشة. بسم الله ما شاء الله. تبهرت بيه بالحق. l'atelier ما شاء الله، محلاه محلاه، قداش مرتوب، قداش منظم. حاجة قداش تقف كل عليها شيء دشدش كيفاش منظم. تحب ترى. مالا بالحق بسم الله كان بسم الله النظام. ما شاء الله، كل شيء منظم. اما دوجة الحقيقة وال collection جديدة تقتل. الحقيقة والله تعب ولدي حسين، تعب فيه والله. تقتل. الحقيقة. ماشي ماما. أنت ما مانيش تعبتش يا مانيش ماما. عارفه. ها؟ حتى. تعبتش انت؟ القماش باهي، يعني عندي ال finition باهي، القماش باهي، كل شيء يحضر عليكم مغمضة. ما تعبتش انت الرخص ماما. والبخس. يعني الرخص والبخس. لا أنا كل موديلاتي الخاص. الرخص والبشاشة. يما. في ال marketing الرخص والبخس. يما تعبتش. معناتها تبخس يا العباد. اه. انت طيح سلعتك تقولي الرخص. لا لا، معناتها مع الزوالي، معناتها ما في متناول الزوالي. بالحق اسمها بالحق raisonnable على الاخر. والله. اسمها raisonnable مش هكا تراو ال qualité والقماش وكل شكر روحه ومزيك تعدى هاو. لا ما غير ما نشكر روحي، سلعتي تشكرني يعني. بالحق سلعتها تشكر. لا والله سلعتي تشكرني. ال qualité نتاعهم تقتل تقتل. والله تو نصور لكم بالحق. ام الو اما بالحق فخورة بيك. عايش لي بنتي يا ربي، حتى اني فخورة بكم وفخوره بكم وراسي مرفوع بكم، خاطر ربيت ولقيت. الحمد لله يا رب. الحمد لله. بربي كملنا بس الخالة في اقرب وقت. ها باش نحطها، اسكت، ما نروح من هناك ما نحط بس خالتي لا ذاك العلامة. ايش قولكم في الموديل الجديد نتاع دوجيت؟ الحقيقة collection رعب رعب، والالوان ولا اروع. باش تلقاو في ال femme voilée كيما نماله هكا بالضبط. محلاه مستور. وفما جو باهي. non voilée كيما ايوتا هكا بالضبط. oversize زاد مرتاح ما يفصلش. وبالنسبة لل taille نتاع نميله راهي taille S، معناتها على قد ما تحب انت اوسع ويبدا ارتاح تاخو taille أكبر. تاخو taille اكبر، فهمتوا؟ فين capuche راهي ماشي جماعة. ياسر محلاه. فين capuche زاد محلاها. ياسر هكا نتاع sport نتاع خدمة محليه الحقيقه. مش البس وطياره. واخرج. فيه الوان ما شاء الله، خليني نوريكم الالوان. الالوان يا سيدي عندنا ال noir. يقتل ال noir. ياسر جدا ال noir ملك يقتل. الالوان. هذا ديما en ال gris rupture déjà ال noir كيفنا. يا جماعة. full vert. وال vert. اوه شوفوا محلاه محلاه ال vert. على الاخر. شو ال détail نتاعو يا جماعه؟ القماش ال vert. واو واو واو. شوفوا محلاه بال doré، ريتو مزيانه لا ياسر تفهموا ياسر. بيج لا تفهموا doré. ياسر يقتل. محلاه. وفما في ال marron. حبيت نقول لكم يا جماعة اللي ال prix نتاع ال set هذيا ب 65 دينار. بالحق تخيلوا sans capuche هكا هاو set كاملة ب 65 دينار. دوجيت قلت لكم البسوا شيخوا وتمتعوا. اي الالوان الكل عندي في الدار. اني الحقيقة كان جيت نختار ال vert. ال vert محلاه. لا ال vert وال marron. حتى ال noir. الحقيقة vert و marron. basique راه. noir. noir tellement ديما العباد يلبسوا noir وكل نحب نبعد. اني اش خلاني لابسه marron، نحب ال marron ياسر marron. مزيان. بالطبيعة. وال vert، vert olive يقتل. يقتل. حتى ال gris ماما عندك حتى ال gris كيما تقول. يقتل. اوه ليلي ال vert ال vert شكر روحه مزيك تعدى من هنا. ريت قبل ما نهبطوا collection نشوفوا ال couleur ات tendance، ما لاحظتهاش الفازة هذه. شوفوا كل هذاك كل هو couleur ال tendance مع نتاع مثلا الإجراء. ال gris عاملينه بال noir، هذايا بال doré، ريتو ال doré على بالبيج، هذايا كيف كيف، هذايا معمول بال blanc. معناتها 65 دينار. والله. 65 دينار و qualité طيارة. المراية وصلت والله même pas في 5 jours حسيلو بعثوها لي. قعدت من الاول هكا نختار هكا شنو ناخذ ال couleur، خاطر ما كنت عارفه شنو فيها ال beige وال noir وال gris اللي هو ال gris اللي تاع ال dressing. في الاخر خديت noir. شوفوا معاه ها غازي حيتات نبعث عليه لكم. هذوما سكين هذه. نجيب سكين والله. هذه ال miroir نتاعي شدت بلاصتها، هيا اعطيوني رايكم. بالحق خير كي اخترتها في ال noir. شوفوا محلاها، عطات rappel على الخطوط هذوكم اللي في البيت، ياسر محلاها. وعلى فكرة اخترتها أكبر واحدة، مش عارفة ظهرت لكم هكا ليه، شوف كبيرة كبيرة. هذوكم توا صوابع غازي هو ينحي في ال papier bulle. شقاولكم توا ال outfit of the day بالوهرة وبالكال. يمينتي والله تعرف حرت. اكثر حاجة حيرتني شنو باش ناخو ال modèle وال couleur. هذاك علاش ملي عرستو اني نختار في الاخر قلت هاي c'est bon باش نختار هذيا. واحسن حاجة بالحق كي اخترتها، شوفوا محلاها، محلى les détails نتاعها، شوف تقتل بالحق تقتل، in love. باش نحط لكم ال page اللي خديتها من عندها و déjà يعملوا livraison. شوفوا ال papier à bulles اللي جابيه، افهموا وحدكم، هذه rouleau كاملة حطوها فيها توصلكم. وهذا gel nettoyant اللي حكيت لكم عليه الصباح، لقيت ميساجات اشرفوا علينا gel، donc gel vitamine C نتاع Orgaflam. الحقيقة عندي قداش presque توا 3 سنين نستعمل فيه. ساعات نقص نعاود نرجع، اما ما استغنيتش عليه، معناتها قاعد ديما معايا ويمشي مع tous les types de peau. راهو هاكا déjà يمشي مع tous les types de peau، sans parabènes وتهنيو، معناتها ما فيش لا savon لا sulfate. وهذه ال sérum vitamine C. حاولت نعمل لكم هكا geste للعباد اللي خليتوا لي ميساجات في ال box، خليتوا لي معناتها des commentaires. الحقيقة بالسيف وين وصلت باش نجم نعمل لكم moins 10% على الديو هذايا، معناتها كي مش تعديو commande عندكم moins 10% و livraison gratuite لجماعة اشراف. معناتها كي تبعثوا ل Orgaflam توا تقولوا لها رانا رينا ستوريات اشراف ولا code promo اشراف باش تعمل لكم moins 10% و livraison gratuite. اكثر من هكا الحقيقة صعيب. sinon فما ال pack اللي تلقاو فيها gel nettoyant، تلقاو فيها sérum vitamine C، وتلقاو فيها زيت لبان الذكر، وتلقاو فيها l'écran اللي يمشي مع ال type de peau نتاعك. حاسيلو عملت لكم فيها moins 20%. ادخلوا لستوريات Orgaflam تفهموا كل شيء. اني غدوه ان شاء الله باش نزيد نوريكم طريقه الاستعمال، باش نوريكم par détail. ونحب نقول لكم فرصة بالحق، خاطر c'est rare كما قلت لكم وين تعمل هي فازت كيما هكا. والله كلمتها بالذمه، قلت لها هاجر ريتك مهبطه 20% على ال pack كامله، معناها فيها 4 produits، قلت لها نحب نعمل عاديو نتاع vitamine C، نعمل عليهم هكا geste moins 10%. قالت لي voilà هكا 10% و livraison gratuite. donc هاكا اللي يحب يجرب الديو هذايا، surtout بالحق السيروم لازمكم تجربوه. مش عادي مش عادي مش عادي، واللي ياخذو يدمن عليه، ما عادش يقص عليه جمله. اتون نخليكم les avis نتاع العباد اللي في ال box. voilà donc هاكا فيه moins 10% و livraison gratuite.